سيدات شوبينغ الاسبوع الرابع والاخير في موضوع ايبر ستيلي بالتيشيرت الابيض المفروض. من بعد ما دوزنا شهر رائع مع مشاركتنا الارباح واستمتعنا بالديفيلي ديال الانيقه رجاء، لا موديرن لا بشرى، صاحبة الابتسامة الجميلة كوثر، اليوم غادي نشاهدوا آخر شوبينغ لهذا الشهر وغادي نفرحوا جميع مع الفائزة بلقب سيدات شوبينغ ومبلغ 10,000 درهم. مشاهدينا مرحبا بكم معنا في الحلقة النهائية ديال هذا الشهر الخاص بالتيشيرت الأبيض. شكون من كوثر، نجلاء، بشرى أو رجاء اللي غادي لقب سيدات شوبينغ؟ هادشي اللي غنتعرفوا عليه في آخر البرنامج. نشاهدوا جميع. وقبل نستقبلوا مشاركتنا في شوروم سيدات شوبينغ. كوثر من طنجة، 22 سنة، مهندسة صناعية. كوثر في هذه الحلقة قررت تطبق مبدأ سبق المين ترتاح. ما عجبتنيش بزاف، ما جاكش في العطاي ديالك، ما كنظنش غتكون داخله في لو تيم، ما جاتش مره، ما عرفتش شي حاجه ماشي هي هذيك. لا عافاك، ركزي معنا وعرفي اش كاين. مرحبا بالشمالية ديالنا كوثر، مرحبا بك معنا في شوروم سيدات شوبينغ. انستالاي وسخني بليستك، وحنا ناديو لك على ثاني مشاركه لاله بشرى من مدينه الرباط، 47 سنه، مصممه ازياء. لاله بشرى بحكم المهنه ديالها عندها معايير خاصه لتحليل الاشياء. لا ماتيير ديالهم ديال البحر ديال كاجوال، الحميمرين جاو زوينين وغادي تعطينا شويه ديال اللوينات في البلاطو. لا ماتيير باش ناخذوا الماء ما عندي ما نقول، صاك رائع صراحه. غادي نفتقدوا التعليقات ديالك. لا بال بشرى، تبارك الله عليك، مرحبا بك تنتي معنا في شوروم سيدات شوبينغ. تفضلي صديقتك في الشوبينغ كتسناك. السلام عليكم. اهلا، بشرى الغزاله. عرفتي يا بشرى، صراحه عملتيها بيا في هذا البورتفوليو. ملي شفتك لابسه في الشوبينغ ديالك ما عجبنيش مره، جاني شي حاجه بازيك سامبل عاديه، ولكن اون فوا لبستيه شفتك في لو ديفيلي بماكياج باللبسه كامله، فريمون جو لي ادوري. الوقيته اللي قيتها جاني بزاف مع لو تان ديالي على بالنسبه لهذيك لارجونتي. مي باغ كونطخ انت ملي كنتي كتقيسي الحوايج زعما تمتعت معاك بزاف ملي كتقولي لا تشيني شنو كتقول لي لا جيب ديالك فاندا الفاندا. بلاتي خليو هاد الجماعه حتى نديو على ثالث مشاركه. رجاء مدينه براكش، 32 سنه، ربة بيت. رجاء اللي بغى يعرف رايها في الحاجه يحضي لها عينيها. انا وريني كحل عينيتي ديالو طم لاموغ ديالي هما لي بيجو. وريني مرحبا والف مرحبا. لا كيرلي ديالنا المراكشيه ورجاء، مرحبا بك معنا تنتي شوروم سيدات شوبينغ. كليوباترا ديالنا. لاباس عليك؟ لي سافا؟ انت ارتحيتي شويه؟ صافا ارتحت شويه. كنت عارفه شحال جريت، عرفتي راه تنجري بسرعه كل اللي عطاني الله. بغيت نوصل وبغيت ما عرفتش شنو ندير. ملي دخلت المغازان تلفت، ما عرفتش شنو ندي وكلشي تخربق عليا. شفنا كلشي بعويناتنا. بيناتنا البنات هذه الحلاوه د المسابقه، الا ما كانش ستريس ما غنحسوش بسيدات الشوبينغ. ايوا ما نعرفش اللي عملت نجلاء. نجلاء هي كتسنانا في مدينه فاس باش تعرفنا على البلاكار ديالها. اللي وجد يجي معايا. بونجور، مرحبا بسيدات الشوبينغ في مدينة فاس العاصمة العلمية. مرحبا بينا عندك لاله، مرحبا بينا عندك فاس. جيتي غزاله؟ اجي نوريكم الدريسينغ ديالي. كنشوف بان نجلاء عندها بزاف ديال اللوينات، يعني كتزعم على اللوينات، وفي نفس الوقت نشوف ديك الطويه ديال الحويجات ديالها. انا تنديرهم غير فاش كنكون غاديه مسافره في الفاليزه، مي سي اون تكنيك اللي هي تقدر تكون براتيك. نجلاء علاش اختارتي هذه الطريقه الطويان الغريبه؟ دونك جاتكم غريبه شويه الطريقه ديال الطويان ديالي، حيت انا ما كيعجبنيش نطوي بزاف. دوكو خصني منين جبت الحاجه ماشي الحاجه اللي نحت منها تفسد ليا، نصدق معاوده بلاكار كامل. انا ما عجبتنيش هذاك الطريقه وما كيبانوش فيها الحويجات زوينين. يمكن نقدر دابا هكا الحويجات يكونوا عندك زوينين ولكن ما بانوش لينا حنايا. دونك بدلي الطريقه ديالك. المهم يكون باين لها هي شنو باغا تورينا. لو كود كور ديالي في هذا الدريسينغ هو هاد لا بيس.
باسكو كان مون انيفرسير العام اللي فات نيت وحتى حد ما تفكرني لا في لي زامي ولا في لا فامي ولا حتى واحد سوف مي بارون اللي هما تفكروني بهاد لي مونطون دونك فريمون سي لو كو دو كور ديالي. ايوا احسن كادو ممكن يجيك هو من عند والديك. ليلى هاد لا دودون باقا تدرج على الموضه تقدري تلبسيها مع ان جين بلو من الاحسن باش تعطيك يخرج لك اللون ديال احسن ما تلبسيها افيك ان بونطالون باللون الاسود غتجي ان بازيك. وانا عندي بحالها اون فيست و فريمون انو بروتيج من البرد دونك سي ان تري بون شوا. تبارك الله عليك. البنات رايكم في اول قطعه شفنا في بلاكارت نجلاء؟ هو مزيون لو فو فورور اللي فيه مزيون مي انا بالنسبه لي جا طويل بزاف وواسع عليها وحنا في الشتا كنبغيو الحوايج اللي يكونوا مجموعين علينا باش كنحسوا بشويه ديال السخانه سينو غتبقى تلعب في وسط منه اولا ما متفقاش معاك. انا عجبتني بزاف او موا ترجع لها واحد شويه اللون ديالها ما غيجيش نهائيا مع لو تان ديال وجهها رجع لها صفوريه. بديتو كتدخلوا في شي حوايج صعاب عليا نمشي لداكشي اللي بديت كنفهم فيه. نجلاء كتعرفي شنو لا مورفولوجي ديالك؟ بيان سور كعارفه شنو لا مورفولوجي ديالي. دونك لا مورفولوجي ديالي هي سو فورم دو اكس يعني قد لي زيبول قد لي هانش. دونك هاد لا مورفولوجي هادي كتساعدني نلبس بزاف د الحوايج وسورتو لي روب. نخليو لي روب من بعد. ليلى بصح نجلاء اكس. لا نجلاء لا مورفولوجي ديالك هي لو 8 لان لو اكس كتكون فريمون ضعيفه سكوليتيك وانت عندك تي فورم دونك توا تو ايزون 8 بحالي. هذا الموضوع هو طرقناه. نرجعوا دابا ورينا لي روب. باغمي لي روب اللي عندي سبيسيال بالنسبه لي هي هاد لا روب. صراحه هي سي فري انها قديمه عندها شي 10 سنين مي كتعجبني بزاف. كتجي مع لا طاي ديالي واو. ايوا لا تبارك الله عليك لان هذيك سوا مزيونه بزاف وفي هذاك لو كوتي غلامور شيك بلا دونتيل اللي فيها وفي نفس الوقت الفصاله اللي فيها ولا دونتيل كيفاش مقطعك ال تو في اون بيل سيلويت دونك تقدري تعاودي تلبسيها الي تري جولي. هاد لا غوب واو زوينه. الا لبستيها ما غاديش تبقاي نجلاء اللي كنعرف غتولي نجلاء بومبيرا. هي الحفله هاد العشيه هي تا ياك ما بديتو كتوجدوا فين بشرى عندك تكون ما عجبتهاش. انا ما عجبتنيش. علاش؟ واخا حقيقه ان الدونتيل دابا دارج على الموضه بزاف ولكن باين ستيل ديالها قديم. ايوا صافي جمعوا لي داكشي. بشرى حرمت الطرح. نرجعوا لموضوع الشوبينغ. انا فاش كنمشي ندير الشوبينغ ديالي ما سوقيش واش معايا شي حد ولا معايا شي حد باسكو انا شنو عجبني يقدر واحد اخر عجباتو عليا لا بيس وانا ما عجبتنيش جو مي سون با كونفورطابل فيها دونك اوتوماتيكمون ما غاديش نشريها. برافو عجبتني فيك هاد القضيه والثقه في النفس. الشوبينغ قريب ونختبروها الثقه في النفس. دابا نكملوا. يلا ندوزو لي بيجو. لامور ديالي هما لي بيجو. وريني وريها اختي. كل مدينه كنمشي عندهم خصني نشوف لي بوكل ديالهم كيفاش دايرين ضروري غيكونوا كيغفليتيو لي تراديسيون ديالهم والطريقه كيفاش عايشين. انا بالنسبه لي باش نتفكر داك المدينه خصني ناخذ لي بوكل ديالها. نجلاء انت درتي بحال ديك الحجايه ديال فاس مكناس لاله تافيلات. هادي فالته ليا. عاود لي هاد القصه الله يجازيك بالخير. هذا واحد السلطان البلاد اللي مشى ليها كيتزوج بمراه وما تيعقلش على سميتهم فاش يبيع عيط تيقولها فاس مكناس لاله تافيلات. الرباط طنجه مراكش كي جاتكم هاد القضيه؟ انا كيجيب لي الله بحال اللي كتزيد شي شويه فيه. انا الصراحه هاد القضيه ديالكم دينا عندها الحلقه ديالها بغيت نعرف الحلقات ديال طنجه كيفاش عاملين. هي عندها ميستوغ مع الحلقات وانا كل ما مدينه تمشي لها نشد منها بارفان. ياك لالا حتى انتيا. المهم نرجعوا نشوفوا هاد الحلقات. كاينه هاد لي بوكل هادو اللي كنت خديتهم من مكناس عندهم واحد القيمه بوحديتها حتى اول بوكل غادي يشوفوهم كيتصاوبوا حدايا. صافا زوينين خصك غير تعرفي كيفاش تمارييهم. ليلى كي جاوك ومعاياش تقدر تماغييهم. سي تري جولي نجلاء عجبوني بزاف هاد لي بوكل دوغي ودارجين على الموضه وتقدري تلبسيهم مع بوكو دو كولي ان بو بربر يجوك فنين. مزيان نشوفوا حاجه اخرى. هادو شريتهم من مراكش وبنوار كيتلبسوا لي مع اي حاجه صراحه الله سورتو الحوايج اللي هما كلاس شويه. الله يكبر بك. المراكشيه مزيان هادشي. انا وريني بكحل عينيا تيديروا طنطم. يعجبوني هاد لي بوك دوغي جو لايك فيهم واحد لو بتي ديكور فيهم واحد الرشيمه زوينه
كننصحك فاش تبغي تلبسي هاد الطوينكات حاولي تجمعي شعرك ولا ترجعيهم من اللور باش يلاه يبانوا لك لانهم بين كولور صومبر ما غاديش يجيو باينين اذا خليتي شعرك مثلو. هادو مزيونين عجبوني، ولكن كننصحك دائما شري لي بوكل دوغي يكونوا كبارين على هكذا باش يبانوا في اللبسه ديالك. يلا نجلاء ورينا كيفاش كتعتني بالشعر ديالك. يلا البنات واجدات ومستعدات يسمعوا النصائح. اش غادي تورينا؟ دونك انا كندير واحد لاستوس واحده اخرى، هي اني ما كنبغيش ندير البارفان على عنقي ايتو. جيمري بيان ندير بارفان على لا بروس ديال لي شوفو. هادي كانت فالته عليا، اللهم زدنا علما، ورينا كيفاش منكم نستفيد. وعاد كنمشط به شعري كوم سا الريحه كتبقى في الشعر و سا برون زعما كتبقى الليله كلها والريحه البارفان فيك ما كتزولش. اتونسيون اتونسيون اتونسيون، هاد الطريقه اللي كديري تقدري ديريها بان بارفان خاص بلي شوفو خاص بالشعر. اما هكا باش ناخذ انايا نابورت كيل بارفان ونديرو في لابروس ونحطو ديريكتومون في شعري يقدر يدير لنا الكزيما، يقدر ينشف لينا الشعر ديالنا، بزاف ديال الحويجات اللي هما ما كنصحكش بهم. دونك حاولي ديري لو بارفان حويجاتك وشعرك خليه اتساع. يلا خلينا من الشعر وورينا طون لوك بريفيري. bah ça c'est un look tendance mode. هنا تنشوف بان عندك une belle robe en piton verte درتي لها la ceinture, très bon choix. La veste en cuir, très bonne idée. انا بلاصتك ما ناخذش la veste en cuir بلا كابوش. بون هي براتيك فاش كتكون شتا، مي المره الجايه حاولي تاخدي la veste en cuir بلا la capuche, c'est plus tendance. واش فيها القب؟ ايه علاش ما القب؟ لا الجاكيطه مع بها قبيب ومع لا غوب هكاك. نو جيم با. الحاجه الوحيده اللي ما عجبتنيش في هاد اللبسه هذاك الصباط القهوي، ما جا لا بزاف لا شويه. ما تقلقيش دابا تحيدو ندوزو للاهم، لبسات الشوبينغ. البنات انا مستعده دابا الشوبينغ ديالي. دونك اختاريت هاد لا تونو حيت هاد لا جوب الموطار وانا كيعجبني هاد الكولور، وعزلت لو ساك اي لي باسكيت سبور باش نكون مرتاحه في الشوبينغ ديالي. مرتاحه؟ ما نعرف. راك غادي تعد بزاف الشوبينغ، حيد الفوقاني حيد الفلده هاليبا ليزيس با دغيا كل ساعه تشد وتربط، غادي تضيع عليك الوقت. انا جلع نتمنى لي حد سعيد، ما تنساوش نقدر نكون انا سيده الشوبينغ. باي باي. نجلاء انساي الحمد لله ما بقى قد ما فات، ونكتشفوا شكون منكم غادي تفوز بلقب سيدة الشوبينغ اون بلاغ 10,000 درهم من بعد ما نتابعوا اخر شوبينغ لهذا الشهر. نجلاء شكون من باقي المشاركات كتعتبريها اقوى منافسه وخايفه منها؟ لا كانديدات اللي انا مخلوعه منها بزاف اللي هي رجاء الاسبوع اللي فات، خدات اون توني ايبر ستيلي، كنتمنى لقات انا حوايج بحالها ان شاء الله. والبيدجي مزيان؟ 2250 درهم هو ثمن مزيان اللي نقدر نشري به اون توني مزيانه، وان شاء الله يكون خير. مزيان هذا التفاؤل. يلا نتذكروا معك اخر مره قانون المسابقه. عندي 2250 درهم وساعتين ونص، وخاصني نكون ايبر ستيلي افيك ان تيشيرت بلان. الونزي اوني با. 3 2 1 توب شوبينغ. وهي نجلاء كتوصل اول محل من اللائحه المفروضه عليها. لا ماشي تما، فوالا تما. واش كنتي غتدخل محل غلط ديتي بالزباين من الاول؟ الخلعه ما دير وغير ديروا عين ميكا شويه، راكم عارفين البدايه هي اللي صعيبه. نجلاء من سيدات الشوبينغ، عافاك لا تعاونيني. عندي لو تيم هو ايبر ستيلي افيك ان تيشيرت بلون، عندي ديجا لو تيشيرت وخصني نشوف شي حاجه ايبر ستيلي. الله يا نجلاء بانوا لي عندك لي ساك وعندك لي كولور السراول لي جوب، عندك ما تختاري في هذا البوتيك الاول. يلا نجلاء بالرعينه. ليلى نعم. قبل ما نبداو تعاودي تفكرينا عافاك شنو هما لي لوك اللي يجيو مزيان مع التيشيرت بلون. بلون تقدر تلبسو مع اون سالوبات افيك ان جين بوي فريند وتزيد مع اون فيست اون كوير مثلا. تقدر تلبس مع اون روب نويزات تحت من اون روب نويزات، سي تري توندونس. تقدر تلبسو مع بزاف ديال لي زاكسيسوار، يعني كاين بزاف ديال لي لوك اللي نقدروا نخرجوا منه هذا التيشيرت بلون ويجي زوين. دونك نتمنى لها حد سعيد.
ميرسي ليلى. يلا نجلاء، شنو غتختاري لينا؟ واخي جبدي فرجينا معاك حتى حنا. لا راه عندي انا مزربه بالوقت ماشي بالله. ياك لالا واخا اللي تجين نجلاء نفكرك ولا نسكت؟ راه فتنا شفنا تجين هاد الشهر. البنات تجي ما خلاولي والو. زوينه صراحه اللي تجين. ياي جين بوركوا با، ولكن تتملك وسي جين ايبر ستيلي وتيشيرت ايبر ستيلي وجينا واعره. هذا كان الراي اللي لبست الصايا. بلاتي نشوفوا اختي الراي المعنيات بالامر. ما كننصحك شي مره تجيبو الديفيلي. خرجي من تجين، ما عرفتي عندك دي شوز زوينين تكونين تما فيهم ايبر ستيلي. صافي هاهي يمكن لعنة الشيطان وغادي تشوف لنا شي حاجه اخرى. او لا نجلاء حيقتي. ديما كنمشيو للنقري ولكن نشوف واش كاين شي لون اخر من غير هذا. هذه فيها اللون ولا كاين فيها غير هذا اللون هذا؟ اوكي. هي الطنجاويه دايره حاله، كاع اللي مشى تيشري شي حاجه تيقول لك بان نقري، ما كاينين نقري وانا نقلي وقاعدين تنقلوا منك. طنجاويه تسمحي لها تجيب هذا البيرفكتور النقري؟ نو غنقص لك نقيطه العيله. ودابا لك واسع النظر، ونصيحه لقي شي حاجه ما جابها حد. شوف هذا لو شابو هذا كيعجبوني هاد التشكيلات. شابو وما تزيديش فيه عاوتاني، لقي بعد اللبسه. احنا دوختينا، ما شديتي لا لبسه، ما قيستي الصباط ومشيتي ديجا للشابو لي زاكسيسوار. خلي داكشي هو الاخر، بداي بعدا قيسي شي لبسه باش نشوفوا شنو اللي غادي يجي معاك. ودابا الشابو كاين خلاتها مولاتها. الحمد لله اللي كاين الشابو هادو اللي كتختار. واش مزيانين؟ لا ماتيير ديالهم ديال البحر ديال كاجوال صنا غيان افوار افيك لو تيم اللي عندنا. دونك بان ليا هاد لو ساك نقدر داكشي لي بانان في لي ساك. هاد البنت الا كملات بحال ما هكا غادي تجيب ليا احسن سكته قلبيه. دغيا جمعتي لا توني في بالك ووصلتي لا بانان. تبارك الله عليك. وما عرفنا واش تبارك الله عليها الناس غتلبسها في السماء ولا راها تلفه وما عارفه شنو دير. صافي اوكي نقيس. صافي بركه. وراه هادشي اللي كنتسناو فيه من القبيله. يلا بروميير ايساج على حساب لو بروميير وان شاء الله يكون لو بون. نجلاء بالنسبه لك tu es hyper stylé. hyper stylé avec un t-shirt blanc. mais نقصوا لي كولور شويه لي كولور وصافي. وقبل ما نمشيو لقضيه الكولور نمشيو عند البنات. اش بان لكم؟ راه في لو تيم. ما كنظنش غتكون داخله في لو تيم بهاد اللبسه هادي. وعلاش؟ ديك كاسادورا ما عجبتنيش بزاف، مالتا في ظهرك ما جاتش مره، اما السروال ما جاكش في العطاي ديالك. سمعتوا رجال؟ شكون يبدا فيكم؟ از نوت فاليدي. قلت لي سيل تو بلي. هادشي ديالكم ما كيريحش. خبرتنا ليلى شنو رايك؟ هاد اللبسه هادي تنشوف بان لا بيس فورت اللي فيها هي ديك لا فيست ان كوير. جاتك زوينه لان الي ستيلي الي توندونس. لو شابو حيدو سافا با دو تو. الفكره ديال لو ساكادو هي فكره زوينه لان تقدري ديري ان ساكادو كي تقدري ديري اون بوشيت باش تجيك ان بو توندونس. مي هاد لو لوك بعدا انا جو لايك من غير لو شابو. فكره لو شابو كتبان لي غادي تبقى مونتنه واحد شويه، تبدلات غير اللبسه. لو لوك ديالك جاك كيضحك، ما عرفتش شي حاجه ماشي هي هذيك. ديك لو بونطالون واسع لا فيست طويله عليه، فكرتيني في شي واحد. انا بعدا عرفت شكون. مايكل جاكسون. او يا خاصكم علاش. يلا شويه د الجديه ليلى. بالنسبه لي انا اذا لبستي هاد اللبسه هادي في البوديوم ولا في الديفيلي ديال سيدات شوبينغ توي اور سوجي اور تيم، خارجه على الموضوع ديال هاد الشهر. لان هنايا اوكي لا فيست زوينه، لو بونطالون حتى هو زوين، ولكن فين هو ايبر ستيلي وفين هي لا توندونس في هاد الشيء. ولو تيشيرت راه ما جاش عطيهاش قيمته. دونك تقدري تكوني اور تيم ما تدخليش في الموضوع ديال هاد الشهر. الله يحفظ وصافي. انت عارفاك بغيت نشوف لا طوني ديالي ريزيرفيت. شحال الثمن ديالها؟ الزغبيه اش باغا تريزيرفي؟ حتى لدابا حتى حاجه من داكشي اللي قيستي ما عجبات البنات. خونا عافاك باقي لك ساعتين د المكانه. ساعتين اوكي ساعه. يلا جو دوماج نجلاء كانوا بزاف ديال الحوايجات بانوا ليا زوينين في الدخله وفيهم لي كولور زوينين. ما درتيش حتى شيتهم، ما قلبتيش مزيان في هذا البوتيك ما دوزي الاخر.
ان شاء الله في هاد لابوتيك تقلب حسن وتفاجئنا مفاجاه حسنه. الله، هنايا هاد المغازان واعره. باش تعرفوا على المحلات ديالنا ما عليكم الا تمشيو لاباج انستغرام ديالنا السيدات شوبينغ. يلا نقولوا بسم الله باش يسر لنا الله. نجلاء باش غادي نبداو، ولا عرفتي شنو، خليك كيف ما انتيا، نديروا واحد الفاصل قصير ونرجعوا لكم. ورجعنا لكم باش نتابعوا الشوبينغ ديال نجلاء في ثاني محل. دابا عاد نقول بسم الله باش يسر لنا الله. نجلاء باش غادي نبداو. نجلاء خذ هاد لا روب قيسها، الي مانيفيك. اذا لبستي هاد لا روب مع لو تيشيرت وديري دي اكسسوار دي بوت وتزيدي تا اون بتيت فيست ان كوير، tu es hyper stylé, hyper tendance parce que les carreaux derrière le moda et ça باش نقول لك ماشي جو لايك، جو سور لايك. مزيان. عاش قصير. با نو ما قصيراش، تقدري تلبسيها مع دي با ولا دي عيقتي. ان بليس 200 درهم ما بانت لي 199 درهم. انا نجلاء دوماج. لا يقلقك، ها هي مشات الجيب قريبه ليها وحتى هي كارويات. والصراحه زوين، مي خايفه تكون حتى هي قصيره. واخا كذا وي داكشي اللي غندير. جبي لي سيتها هذه. لا روب جاتك قصيره وهاد لا جوب اللي هي ميني جوب ما جاتكش قصيره. نجلاء عندنا بروبليم انا وياك في لا لونغور كنظن. هاد لا جوب ما بانتليش غتجي مع لا مورفولوجي ديالك، وانا بعدا ما عجبتنيش. بدلي حاجه اخرى. كاتبان لي غادي تقيس، ولكن شنو هزات في الاخر الله اعلم. نجلاء احنا كنتسناوك. زوينه لا جوب اوفر سايز. كيف جاتكم البنات؟ هنا نجلاء فكرتيني غير في هذوك اللي كانوا كيشجعوا الماتشات ديال الباسكيت الميريكان، تيهزوا واحد لي باطون وكيكونوا لابسين داك الصايات. الو لا كتشبهي ليهم. امال كاكوتر ياك ما حتى انت شبهت لك بشي حاجه بحال لي جوب ديال البدله الابتدائي. كننصحك تنزلها في متعه ومشي شوف حاجه اخرى. ليلى تنزلها في متعه ولا تخليها؟ انا كنشوف بان لا توني الي في لو تيم، يعني داخله في الموضوع ديال هاد الشهر زوينه، ولكن ناقصه لو كوتي ايبر ستيلي. وباش ترجعيها ايبر ستيلي خاصك ترجعيها تزيدي لي اكسسوار، دير ان سوبر ساك، دي شوسور. ما خاصك تزيد، يفو انكور تقاد هاد لا توني، ما هي الي توب. موا جو لايك. اوكي نجلاء اللبسه رقم 2. برك علينا من لي بوزر، الوقت كيضيع نتينا. والله الا عندك الحق، ندوزو للمعقول. ليلى رجعوا حنا اللبسه. هنايا انا جو سوي با فان دو بونطالون جين، اللون ديال السروال اللي اختاريتي جو سوي با فان. لو روج هكاك في رجليك جو سوي با فان. حاولي تاخدي ان جين بوي فريند ولا ان جين مام، حيدي ديك لا كولور ديال السبرديله، جو لايك با. شحال مازال لي هاد الوقت؟ مازال لك ساعه ونص. ناري ساعة ونص. داز ساعة ومازال ما عرفتش شنو ندير. عاونوني يا البنات. نجلاء ضيعتي ساعة المكانة، راك ثقيلة بزاف. يلا شنو قررنا؟ نمشيو لاكاس؟ سور نمشيو لاكاس. نمشيو لاكاس. لويا راني نشوف واش شديتي. دوزي لاكاس تجي باش نشوف شحال غادي تخلصي ونشوف البياسات اللي ستيتي. نجلاء هادي ماشي لاكاس، مازال ما قنعتي. مازال نقلب على التواجه. غنوريكم هادي، ضحكوا عليا شويه ماشي مشكل. هذا سي تاع عارفين طربوش، وكتكتب فيه اللي بغيتي. وعاطي كلافيي معاه فيه كاع على حروف. نقدر نكون مثلا سيدات شوبينغ. ناري لابستي بيجيك وار مع شعير كرطب، تيشيرت بلون وهذاك. يلا نديك الاوكي مدن عندنا الثلج حنايا. اوكي. والصراحه ما عرفناش واش عجبها بصح ولات عليك مفخخ. هاد لا كولور زوينه. اويلي. صافي كملتيها وجملتيها. دابا ناقصك غير هذا، هو اللي كان ناقصك. نجلاء اختي نمشي ولا مازال باغا تشوفي؟ لا ما نشوفش. نمشي لاكاس. شكرا. خويا عافاك شحال ديال الطال؟ 387 درهم. اوكي.
واخيرا شريتي شي حاجه وبصحه وراحه، الله يكون الوك يكون داخل في الموضوع ديال هذا الشهر. وشنو هو هذا اللوك اللي اخترت؟ غادي نكتشفوه كلنا على بوديوم سيدات شوبينغ. دابا الوجهه صبيبات. السلام عليكم. هاد لا بوتيك ديال صبابط بنت لي رائعه وفيها بزاف ديال لي شوا اللي تقدري تختاريهم. كاين الصندالات بزاف والالوان بزاف ومن لو ستيل ديالي. ايه ولكن هذا الشوبينغ ديال نجلاء ماشي ديال كالعائله. نجلاء عجبتك شي حاجه؟ انا عارفه بناتك غيضحكوا عليا حيت ما مولفاش كنلبس هذا لو ستيل هذا، ولكن نقدر نقيسو مثلا. عجبني هذا. لا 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 بلاتي الثمن غالي خويا. ما كتبان قدام الثمن. متفقين، ولكن اللي ما عرفش اخويا هو ان نجلاء عندها علاقه متوتره مع الرجل ديالها. لا سيدي شوفوا لي في وجهي احسن. انا ما تعجبونيش الرجال. اي والله يجعل هذا السيد سبب الصلح بيناتكم. المهم شحال الثمن؟ مش بزاف ماشي بزاف، 849 درهم. 849 درهم. واخا واخا كنقيسو، واخا الثمن عجبني نقيسو. زوينين هاد لي بوتين قيسيهم. انا جيم بوكو هاد لو بيتون تا هو تري توندونس، جو لايك. يا نجلاء هاد لي بوتين ما عجبونيش، بدليهم بانوا الفعويين. ايه واحد جلد الفعه، كنتي باغاهم يبانوا مثلا بكريين ولا غنميين؟ الصراحه ما عجبونيش. انا فان ديال لامبريمي بيتون، مي هاد لو ستيل هذا في هاد لو غري جي شويه قديم، بحال الا ملبوس وكاشف. ايه وقولي بغيتي الالوان الفقيعه، ها هي لالا. انا عجبوني بجوج. غندير وقيله هاد لامود جديده، غندير واحد احمر وواحد زرقاء. لا خاصنا غير واحد. سي ميو تشد هذاك الحمر هذاك، حيدي هذاك الكحل وجيبي هذاك الحمير اصلا بغي سافا دوني واحد بيبس. سي بون جي بري ما ديسيزيون. شحال مازال في الكرونو؟ باقي لك يا لالا بالضبط 50 دقيقه. يلا اوكي ميرسي سي بون شكرا. شكرا خويا. شحال عندي عافاك؟ 849. 849 او ماي جاد. 850 ماشي بزاف على البيدجي ديالنا. هي تعرف حساباتها وعلى الله غير تكون دارت الاختيار الاصح. يلا هنجله اخر محطه ان شاء الله الاكسسوارات. ناري شو لا بوتيك فاش طحت، ناري واعره ستيلي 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 مي ان تروك دوف. كاينين نضاضر كاينين لي بيجو. واو يا سبحان الله، نفس الهضره غير الصوره اللي مبدله. الله لا لا الله الله شنو هاد الزهر كامل. صدق. اوكي غادي نشوف بان ليا واحد لي دو ساك وهاد الجوج هادو غير بالشوفه. قولي لي شحال الثمن ديالهم؟ هادو ديجا سي دي بوشيت ان كوير. ملي قلتي دي بوشيت او كوير عرفت الثمن 450 درهم. فيهم لا ديستانس بور لي بورتي كوم ان ساك. الله يا ربي الله. انا نزعم ناخذ باسكو لي تري كلاس. لا ماتيير باش مخدومه ما عندي ما نقول ساك رائع. ليلى نجلاء تديها في هضره المنافسه ديالها وتزعم ولا غير تبعات؟ انا بعدا نجلاء لي بوشيت انا بور موا سي اون فالور سور، تكون سامبل بحال هكايا سي اون فالور سور في اي لوك. الوغ تاخدي الحمراء ولا الكحله على حسب لو لوك ديالك، على حسب الصباط ديالك، على حسب لي زاكسيسوار ديالك. دونك هادشي كامل خصك تختاريه حتى تسالي لو لوك كومبليتمون. هاديك على حساب هي فاش بقات. كنظن نجلاء تلفه وما عارفاش فين الانسب ليها. وياه لي لونات. نشوف لي لونات باللي الجاج هنايا. كنشوفها. اوكي. الله نضاضر في دوك الالوان الزرق والصفر. ناري الا جدات شي واحد فيهم. هيتا ياك ما بداتك الخلعه. سي جولي هادو. سي لا توندونس هاد الصغيورين هكا كيجي فوق لاني. لي لونيت صغيورين اللي كيتحطوا فوق النيف تري توندونس. الوغ لا هادو انايا سي لي لونيت كو جو بريفير. هادو هما اللي كيعجبوني بزاف لانه فريمون تري فاني تري ستيلي. نجلاء راكي
راكي غدا مزيان. واصلي. هذا في لارجونتي وهذا في الروج. جوج بينهم زوينين صراحه الله. ولكن مازال ما عارفه لا كولور اللي غادي ندير مع داكشي اللي عزلت. اوكي شحال باقي في الوقت؟ لا باقيه لك ساعتين. ويلي لا قول لي شحال بصح. باقي لك نص ساعه. نص ساعه. نرجعوا للحلقات. خليتي ديك الحلقات كاملين تما غزلا ومشيتي هادو لي بازيك وعاديين. علاش لا فتح عينك راه كاين ما يتشاف. ليلى. Bon, les créoles, c'est une valeur sûre. Les créoles qui jouent surtout هذا الموديل هذا ما كبارش وما صغارش donc c'est une taille moyenne. تقدر تاخذهم. Ça reste un accessoire qui est bien. Mais أنا je préfère les rouges parce que les rouges جو عاطين أكثر في العين. اختي عافاك شحال عندي في التوتال؟ انا غنتكلم لا 620 درهم. 620 درهم. مزيانه ولا قفرتيها؟ انا واقيلا غنزبلها. علاش؟ فين مشاو الفلوس؟ جيت لي جوسور. الا كنتي دابا شريتي لو ساك اي لي زاكسيسوار، الا كنتي خديتي لا توني ديالك دونك غيبقى لك الفلوس. راك لالا شاده الحساب ومازال لا والو. شكرا سمحي لنا. ميرسي بيان ميرسي. يلا دونك ناخذ لو ساك. شحال مازال لي الوقت؟ 20 دقيقه. 20 دونك خاصني نجري باش نلحق وناخذ الاخر. داكشي اللي بقى لي. شنو هو؟ ياك ما لا توني؟ مازال لك لا توني. هادشي اللي بان ليا. دونك ça veut dire que في المحل الثاني خدات مي ما كملاتش لا توني ديالها دونك خاصها ترجع للمحل الاول. نجلاء اتونسيون. المهم نتذكروا شنو ممكن تكون شرات وداكشي الاخر يحن فيه مولانا. غير هو الكرونو ما بقاش كيطير ولا كيفرفر. يا تلحق يا ما تلحقش. خايفه نطيح. اختي عافاك ديك لا ريزيرفاسيون ديالي شحال دايره؟ 280. الحمد لله. اوكي ناخذها عافاك. خرجتي وخسرتي بزاف د الفلوس وما عرفاش الثمن اللي خليتيه في المحل الاولاني. فريمون خطرتي. داك الحبه انا واقيلا اكثر وحده ما خلاتها ريال. شحال مازال الوقت؟ مازال لك 12 دقيقه. الحمد لله اللي باقي عندك الوقت والبودجي وكنتمنى بان هاد 280 درهم سي لا بياس فورت. بون كنظن غتكوني خديتي يا لا فيست روج يا بيرفكتو يمكن اون كوير ما عرفتش. ولا واحد من هاد لي شابو ولا واحد من هاد السراول. دونك لي سي انا ساليت الشوبينغ ديالي كنتمنى يعجبكم داكشي اللي خديت. باي باي. وهاد الحوايج غتخليهم هنا؟ لا غنديهم. ميرسي شكرا بزاف ساكي. شكرا الله يعاونك. باي باي. بصحة. ميرسي بيان. روح لا. فيليسيتاسيون وعلى سلامتنا حنايا ولكن ما تنساشي باقي ناقصك المكياج وحتى الشعر. وكلنا عارفين شحال هاد ليطاب مهمه باش يكمل لوك، ولكن قبل ما نكتشفوا كل لوك اللي اختارت في الشوبينغ اجي نشوفوا شحال ردات منه. البنات اجي نشوفوا الفاسيه شحال رجعت لينا. عندي واحد الفكره حيت حسبت لك ملي كنتي كديري الشوبينغ. 50 70 90 95 و4 دراهم هي 99 يعني هي اللي قلت انايا غادي تجيبي. شنو غتكون شرات؟ واه ناري والخلعه تلقي مني. 99 درهم رجعت اكثر منك غير شويه ولكن جي بري داكشي اللي باغا. هذيك هي اهم حاجه، ودقائق قليله وغادي نكتشفوا كلنا هاد لوك اللي اختارتي وشحال من النقيطات غادي يجيب لك، ولكن من بعد ما نعيشوا معاك اخر تحدي المكياج والشعر. البنات انا غندير اليوم واحد المشطه اللي جيسبر تعجبكم بزاف تعجبت ليلى. دونك غادي نبدا. دونك في الاول ما غتفهموهاش ولكن في التالي غتطلع زوينه جو سوي سور. جو سي في الاول غتضحكوا مي في التالي غتعجبكم المشطه ديالي. وبصح تعجبني المشطه ديالك. دونك غادي نشدها لقدام بحال هكا، كناخد شويه من هنا وشويه من هنا، كنحاول لي كولور يجيوني وحتى شعري يجيني على استقامه واحده. نقول ولا ما نقولش؟ نجلاء خليك تديرها يلا فازي. اي 1 اي 2 اي 3. سي تري تري جولي. جو لايك. عجبتني بزاف هاد المشطه ديالك اي جو تروف كو سي اون تري بون ايدي. البنات بزاف ديال البنات يقدروا يديروا بحال هكا اللي عندهم لي شوفو غاد وطويل. صافي البنات انا ساليت.
صراحه انا عجبتني التفيره اللي عملت. سعداتها كتعرف تلعب بالشعر ديالها، انا ما كنقدرش نعمل بحال هيداك، مي كنتمنى انها تجيها مع لوك ديالها. المشطه اللي دارت نجلاء عجبتني بزاف، والريزولتا في الاخر كانت واعره، سيرتو حيت دارت الرن اورمات اللور عجبتني بزاف. لا كوافير ديال نجلاء من القدام ما عجبتنيش بزاف، ولكن من اللور جاتها زوينه. غنبدا الماكياج ديالي. الوغ اول حاجه غادي نديرها هو برايمر، كوم سا جو بو هيدراتي ما بو. غادي ندير فون دو تان، دونك غندير في الاول بانسو ابخي انستومبي. انا عندي بيوتي بلندر ماشي بحال الناس. بالنسبه لي انا هاد لانتيسير اللي درتي لي با تري كوفون، يعني ما كيغطيش بزاف لي سير ديالك، و en globalité généralement فاش ما كيكونش عندنا لو تان بارفي لو ماكياج ديالنا كامل ما تيكونش زوين. دونك لو تان ديالنا مهم بزاف بزاف، خصنا نعرفوا نختاروا لو بون فون دو تان باش يكون عندنا لو تان بارفي. بون جو في كومونسي، ما غاديش نخرج بزاف الماكياج اللي مولفه كندير، مي غادي نزيد واحد الحاجه جديده ما مولفاش كنديرها. غادي ندير كريون اون بلو واحد نص دايره. الفكره ديال الكحول باللون الازرق زوينه بزاف، لان تبدل لنا من اللون ديال الكحل دائما، وصادون واحد ان ريغار تري جولي. بالنسبه للماسكارا انا تنشوف بان ما بينتيش ولا ما خدمتيش مزيان الماسكارا ديالك، خاصنا نجبدوا مزيان لي سيل ديالنا باش يلاه يعطينا داك لو بو فوليوم، ولا نختاروا ان بون ماسكارا اللي تعطينا لو فوليوم ديال لي سيل ديالنا. شويه ديال كابريونس. صافي البنات انا ساليت، كي جيتكم بالصحة والراحة. ليلى بصفة عامة تنشوف بأن نجلاء عندها لي بون تكنيك، يعني كتستعمل لي بون بانسو، كتستعمل لي بون تكنيك، خاصها غير تعرف تختار اللون ديال لو فون دو تان ديالها. وحتى بالنسبة للعكار كنقدر ننصحها دير اون اوتر كولور، شي لون آخر من غير هاد لو روز ما جاهاش مع لاج ديالها. بنات بغينا حتى رأيكم. الماكياج ديال نجلاء خاصها تبدل اللون ديال الفون دو تان ديالها، ما جاهاش مع لو تان ديالها. عجبني لي كولور باش خدمات فوق عينيها زوينين بزاف، عجبني العكير اللي دارت الفم خرج ليها فوي ما جا هو هذاك زوين. ما عملتش ان فور كبير، وكان بزاف ديال لي زانفورماسيون، مثلا عملت الايلاينر، عملت الفاغا بوبيير، او ميم طون عملت لو غاتيل وكحلت بالزرق. انا في بلاصه كنت نعمل اون ولا دو شوز بارك عليا ونكون فريش. صافي نساو هاد التفاصيل ونستعدوا لاخر ديفيلي لهاد الشهر. شنو اختارت نجلاء؟ واش لو لوك ديالها غادي ينال اعجاب باقي المشاركات ويخليها تكون ايبر ستيلي بالتيشيرت الابيض؟ نجلاء ليتس جو. انا ساليت الشوبينغ ديالي ودابا مستعده للديفيلي قدام البنات. نتمنى لي حد سعيد. هنا جات ايبر ستيلي بلو تيشيرت بلون. وفي هاد لو لوك ايبر ستيلي نجلاء شرات فيست ب 280 درهم، جوب ب 199 درهم، ديبا ب 15 درهم، صباط ب 849 درهم، صاك ب 450 درهم، بوني ب 129 درهم، بوندانا ب 59 درهم، نديدرة ب 90 درهم، وحلقات ب 80 درهم. يعني في المجموع نجلاء صرفات 2151 درهم. بصفه عامه فاش كنشوف انا اللبسات ديال كنجلاء تنشوف بان فريمون كاين ان ستيل، كاين ان لوك، يعني كاين درتي ابتكرتي شي حاجه اللي جاتك فريمون زوينه. لا فيست ان كوير هي لا بيس فورت ديالك في هذا لو لوك هذا. لا جوب فكره زوينه، حتى كيفاش هي مقطعه ولا الفصاله ديالها جات مع لا مورفولوجي ديالك.
لا بوشيت روج تا هي سامبل تري بون شوا. الفكره ديال لي بوتين باللون احمر مزيان، اللون الاحمر عطى واحد الاشراقه ولا الاضاءه في اللبسه ديالك. بالنسبه للبوني انا حيت كانت عندك من بيل كوافور كنت ما نديروش، هو جا معاك ماشي ما جاش ولكن غطى داك لو كوتي ولا ديك لا بوتي ديال لا كوافور ديالك. بالنسبه لي زاكسيسوار كنشوف انك درتي لي كريول روج اللي تا هما سي اون فالور سور، جاوك مزيونين هذوك الحويلقات. درتي حتى لي لونيت تا هما تري توندونس جاو معاك. درتي ان بوندانا في يديك تا هو سي ان اكسيسوار تري بون ايدي. بالنسبه لهاد لو لوك اللي دارت لينا نجلاء انا كنت كنفضلها دير لينا روج على ليفر يكون ان بو بلو روز كلير على هذا على حسب لو لوك هي اللي لابسه. وكنظن انها كانت بصفه عامه انا تنشوف بان خمسه وخميس عليك داخله في الموضوع ديال هاد الشهر hyper stylé avec le t-shirt blanc. هنية عليك يا لالا، تجاوزتي اول امتحان بتميز، ولكن الصعيب مازال جاي. يلا ما نطولش بزاف، قلبنا غادي يوقف. البنات لنفتتح حصه التنقيط على المرآة. عطيت نجلاء النقطة ديال 5/10 حيت لو لوك ديالها كان فيه ترو دانفورماسيون، اما ديك لو بوني ما حملتوش شي مرة. حتى حنايا العائلة هاد النقطة ما عجباتنا شي مرة، ولكن هذا حقق المشروع. لالا بشرى عطيت نجلاء 5/10 على وداش لو لوك ديالها جابني جالب لي الله بحال شي بنيته عندها 16 عام مي ني با هيبر ستيلي. داكوغ، ما عجبناش ولكن ما عندنا ما نديرو. رجاء، كل الآمال معلقة عليك. عطيت نجلاء النقطة ديال 7/10 حيت لقيت لا توني اللي تي ان تي بو ترو شارجي، عجبتني سولمون الكتبه اللي كتبات ليدي ديال انها تكتب في البوني. الله يرضي عليك. وبهذه النقطة ديال الرجاء كيصبح المعدل المؤقت ديال نجلاء آخر مشاركة لهذا الشهر هو 5 نقاط فاصلة 67 مناصفة مع لالا بشرى. لكن بطبيعة الحال كل شيء قابل للتغيير، بما أننا مازال ما استمعناش نقاط خبيرتنا ليلى حديوي واللي كتشكل 50% من النقطة النهائية. مشاهدينا، لحظات قليلة وتعرفوا جميع وأخيرا على الفائزة بلقب سيدات شوبينغ ومبلغ 10,000 درهم، لكن حسيتوا بها بعد الفاصل. لحظات قليلة ونتعرفوا أخيرا على الفائزة بلقب سيدات شوبينغ ومبلغ 10,000 درهم، من بعد ما نستقبلوا الوحيدة اللي ممكن تحسم لنا وبشكل نهائي في معدلات هذا الشهر. مشاهدينا، نستقبلوا جميع خبيرتنا ليلى حديوي. سيدات شوبينغ، السلام عليكم. وعليكم السلام ليلى. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بيان. كوثر، انا عرفتك تهضري بالشينويه وبغيتك تقولي لنا مرحبا بكم في سيدات شوبينغ. ني هاو تنسون سيدات شوبينغ. تبارك الله عليك. واش صعيبه اللغه باش تعلمتيها ولا جاتك ولا انت سهله عندك اللغات؟ انا كيعجبني نتعلم اللغات. هي ماشي سهله دوتو لحد الان، نقدر نفك راسي نهضر صافا. تبارك الله عليك، ابدا تنهنك. ميرسي بوكو. رجاء، دابا واش انت مراكشيه ولا من باريس فرنساويه؟ انا بليتو مراكشيه وافتخر مغربيه وافتخر مراكشيه. دابا واش بينا نهضروا داكشي هكا ولا بينا نهضروا عادي؟ اللي بيتي. نهضروا على الموضوع ديال هذا الشهر اللي هو التيشيرت بلون. كان يمكن لكم تلبسوه مثلا مع لا روب نويزات اللي هي تري توندونس، ونهرسوا داك لو كوتي كلاسيك بلوتو لو كوتي ترو فيمينان ولا ترو غيرلي بدي باسكيت بلانش. كان يمكن لكم تلبسوا لو تيشيرت بلون افيك ان جين موم طالع حتى ان بو تاي اوت. تقدر تلبس لو تيشيرت بلون مع اون سالوبيت مثلا. يافي دي لوك اللي كانوا زوينين، كان يمكن لكم تقيسوهم وانتم درتيهم. وي فريمون. وانت كوثر بقيتي في لي جين، بقيتي في لي جين ديشيري، في لي جين ديشيري، في لي جين ديشيري. انا شو با تري فان من هذا الجين ديشيري لانه فيه لي ستراس، فيه هذاك لو كوتي ديلافي qui n'est plus à la mode. بقيتي في la même veste qui est très jolie d'ailleurs. le jaune زعمتي على la couleur jaune اللي هي très tendance à la mode، ولكن وماشي حيت لابسين الصفر كو خاصنا نلبسو ان ساك صفر. حاولتي تبقاي بزاف لا زون دو كونفور ديالك، الوغ كان يمكن لك تزعمي وديري شي حاجه بلو برانشي، شي حاجه اللي ديكالي غير على داكشي اللي غادي نشوفوك
دائما. بالنسبه لليلى كوثر كانوا عندها فرص باش تبهرنا وتخرج من لو ستيل اللي عودتنا عليه، ولكن للاسف ما استغلتش، وهذا الشيء علاش عطاتها النقطه ديال كوثر. عطيتها النقطه ديال 5 على 10 لانها ما دارش ان لوك ايبر ستيلي. اوكي لبسات ان تيشيرت بلان، دارت هذيك لا فيست جون اللي هي زوينه، ولكن كنشوف بان لو جين باز لا مود، لا فورم ديال الصنداله الي باز لا مود دو تو، لو ساك تا هو جو سوي با فان، لي شوفو ما دارش مجهود كبير، دونك هادشي علاش عطيتها النقطه ديال 5 على 10. وبهذه النقطه ديال الليله كيصبح المعدل النهائي ديال كوثر هو 6 نقاط. بالنسبه لي كبشرى عجبوني بزاف لي سونتياك ديالك، سي تري توندونس، وهاد لا ماتيير وهاد لي كولور انا بعدا جو لايك. عجبني لو جين ديشيري ديالك جو لايك، عجبني الساك ديالك جو لايك، فيه 2 كولور. ليدي ديال بيرفيكتو اون كوير جو لايك، لو كوليي تا هو نقدر نقول جو لايك، ولكن خلطيهم كاملين سا با با. انا مع هاد لو لوك ديالك مثلا لابسه نحيد هذاك لو كوليي ندير اون بوشيت، غير اون بوشيت توت سامبل، ونحيد لي سونتياك واخا هما زوينين بزاف، مي غندير دي تالون او ولا ندير دي باسكيت غادي تجي خفيفه وتجي زوينه بلو فريش. تبارك الله عليك الطوناج تو مانيفيك. لالا بشرى اختارت قطع توندونس ولكن ما عرفاش تناسقها وتكون بها ان لوك تري ستيلي، والنقطه اللي استحقت بالنسبه لليلى هي بالنسبه لبشرى هي عطيتها النقطه ديال 5 على 10 لانها داخله في الموضوع ديال هذا الشهر، ولكن الي با ايبر ستيلي. عندها بوكو دو بيس كي سون تري ستيلي، ولكن مجموعين بعضياتهم سا فا با. بهذه النقطه ديال 5 كيصبح المعدل النهائي ديال لالا بشرى هو 5 نقاط فاصله 33. نجلاء فاش شفتك انا تديري لي زيستياج ديالك تخلعت كنقول واش كتبل علينا ولا ما عرفتش شنو تلبس. فينالمون فاش كنشوف هذا اللوك ديالك الي تري توندونس، الفكره ديال البوني وستيلي افيك لي لونيت سي تري جولي. هرستي اللون ديال لو غري ديال لا فيست ديالك بلو روج، سي اون تري بون ايدي. الفكره ديال نفس اللون ديال لا بوشيت مع الصباط حتى هو على مود، دونك توي تري بيان ما عندي ما نقول. بالنسبه لليلى نجلاء نجحت تكون ان لوك متناسق توندونس و ايبر ستيلي، ولكن قبل ما نتعرفوا على النقطه اللي عطاتها ليلى نستمعوا لرايها في لوك ديال رجاء. بالنسبه لا توش لي زدتي في لو تيشيرت هما لي بيزو بالعكاره، جاتني زوينه هاد الفكره عمري ما شفتها. شفت لو لوك ديالك فينال هو تري اوزي تري توندونس، عجبني بزاف لانك لابسه اون جوب ان كوير هي تاي اوت مع لو تيشيرت سي تري بيان. درتي la veste militaire en jean, ou la jupe en cuir, ou les chaussures en paillettes, ou le sac en plastique. Tu es très tendance. Les bijoux, ما درتيهمش باينين بزاف، فريمون صغيورين. اكزاكتومون برافو عليك. يعني كون كثرتي عاوتاني البيجو كنت غادي تجي اوفر وغادي بزاف. برافو رجاء، لو لوك ديالك عجب ليلى، اعتبرته ايبر ستيلي وبالجماليه لو تيشيرت بلون المفروض. يعني حتى لدابا اكثر 2 مشاركات توافقوا هما رجاء ونجلاء، واللي حصلت كل واحده فيهم لحد الان من عند باقي المشاركات على 6 نقاط فاصله 33 و5 نقاط فاصله 67. انا ما سخيتش بكم، ولكن خاصنا نتعرفوا على شكون هي سيده شوبينغ ديال هذا الشهر. استعدات؟ وي استعدت. اي الاعصاب بدات كتوتر ولا طونسيون بدات كتطلع. شكون من المشاركات اختارت احسن لوك لهذا الشهر؟ شكون غادي تحصل على اكبر عدد من النقاط؟ وشكون غادي تفوز بلقب سيدات شوبينغ ومبلغ 10,000 درهم؟ الجواب عند خبيرتنا ليلى. اذا سيده شوبينغ ديال هذا الشهر هي رجاء من مراكش. فيليسيتاسيون، برافو عليك. بارك الله عليك، فيليسيتاسيون. لا ما تبكيش بالعكس كتفرحي. لا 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 بدون دموع، مبروك عليك رجاء لقب سيدات شوبينغ ومبلغ 10,000 درهم. للاسف النقطه اللي عطات ليلى النجلاء ما مكنتهاش تحت المرتبه الاولى. بالنسبه لنجلاء عطاتها النقطه ديال 7 على 10 داخله في الموضوع ديال هذا الشهر، الي الترا ايبر ستيلي، ولكن عطيتها 7 على 10 لان لا ميزون بوتي ديالها ماشي حتى لهي، وحتى بوكو دانفورماسيون بالنسبه لي زاكسيسوار. تنشوفوا لو بوني، لي لونيت، لي بوكل دوغي، لي بينس في لو تيشيرت، وحتى لو باندانا اللي دايره في يدها. دونك يا بوكو دانفورماسيون، هادشي علاش عطيتها النقطه ديال 7 على 10. يعني بهذه النقطه حصلت نجلاء على 6 ديال النقاط فاصله 33 كمعدل نهائي.
بالنسبه لرجاء عطيتها النقطه ديال 8 على 10 لانها داخله في الموضوع ديال هذا الشهر، وفي نفس الوقت عجبني بزاف كيفاش درت المزيج ديال لي ماتيير. بالنسبه لو ساك اي لي شوسور حتى هما جاو مع لو لوك فينال. لا ميزون بوتي ديالتها لو ماكياج مزيان، لا كوافور عجبتني بزاف، الي تري مودرن في نفس الوقت مغير على داكشي اللي مولفين. دونك هادشي علاش عطيت رجاء النقطه ديال 8 على 10. وبهاد النقاط كتحصل رجاء صدارة الترتيب المعدل النهائي ديال 7 نقاط فاصلة 16 وكتفوز بلقب سيدات شوبينغ لهاد الشهر ومبلغ 10,000 درهم. مبروك عليك رجاء، وما خصكيش تبكي بالعكس خصك تفرحي. مبروك عليكم، مبروك عليكم حتى نتومايا، وشكرا لكم. وانتم مشاهدينا نتلاقاو ان شاء الله اليوم الاثنين، ونبغي نقول لكم مع 4 المتسابقات جداد ومع موضوع جديد. السلام عليكم. صراحه داكشي اللي حسيت به وداكشي ما نقدرش نقدر نوصفو. كون قلت لكم الفرحه مع كل شيء، اي حاجه تقدروا تصوروها وقعت لي. انا فرحانه دابا الان، باقي ما متيقاش بلي انا اللي ديت اللقب ديال سيدات الشوبينغ، باقي ما متيقاش.